السلام عليكم. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كنتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. اليوم جيت نوريكم الشكل النهائي ديال الباتري للفاج ديال غرفة الانتاج ديالي. اول حاجة درتها هي درت هاد الشبيك هذا ديال السبيب، درتو بهاد الطريقة هادي، درت لي ستونات مع الحديد قاشيتهم بالسلك، وهذا ضربته بالكرافوز. هذا بعدا ما تيدخل حتى شي حاجه، باش لا حليتي السرج من الطيور ما تيدخل، ما تدخل لا حشرات لا ناموس لا وزغال حتى شي حاجه ما عنده منين يدخل. يعني هاد الكرياج هذا مزيان ضروري خصو يكون. ما بغيتش فضلت انا هذا ديال السبيب، واخا كطيح عليه الشتا ما كيتصدى ما والو. هذاك ديال الحديد دغيا دغيا تيتصدى مع الشتا وداك الشيء. المهم ها نتوما كما كتشوفوا الشكل ديالو. هذه هي الغرفه، غادي ندخل نوريكم ان شاء الله. بسم الله بسم الله ما شاء الله بسم الله. الباتري للفاج هو هذا هو الشكل النهائي ديال لي سيباراسيون مع الباتري للفاج اللي صايبت. هانتوما كما كتشوفوا راكم عارفين كنبارطاجي معكم اي حاجه، يعني من الديبار حتى النهايه. هانتوما بالنسبه للرولو، الرولو كيجي هنايا. ما درت واحد المسافه ديال تقريبا 15 سنتيم ولا اكثر ما بين سيباراسيون ديال دو جي ار والارضيه ديال الباتري ديال الفاج. هنا غادي يبقى يدوز الرولو ان شاء الله. هاد القضيه كتسهل عليك النيطوياج وبزاف د الحوايج. هذه هي باش مزيانه هاد القضيه ديال الباتري ديال الفاج. المهم كما قلت لكم مسافه ديال 15 سنتيمتر 15 سنتيم. يعني البراز ديال الطائر واخا تيتزق البراز ديالو، يعني ما تكون واحد المسافه بعيده، يعني الطير ما تيضررش بداك البراز. وفي نفس الوقت كيسهل عليك العمليه ديال النيطوياج. ملي كتجي تنظف لهم كتجر غير الرولو من هاد الجهه هادي، كتجرو لهم هاد الجهه هادي، ايوا صافي هذا هو اللي كاين. وكتخرج رولو جديد وكتسهل عليك النيطوياج. المهم لي سيباراسيون هما هادو، هذا هو الشكل ديالهم كما جاو. هانتوما هنايا هاد البلاصه هادي ديال الحيط درت فيها واحد الميكا بيضاء، ودرتها ولصقتها بالسكوتش باش كتسهل. باش هنا غادي ندير المسارح ان شاء الله، المسارح ديال الطيور، باش ما يوسخوش الحيط، لحقاش الحيط دابا في البيض غادي توسخ دغيا. مازال بالنسبه للباتري ديال الفاج شويه المسافه بعيده، بعدت شويه من الحيط كما كتشوفوا، راه بعيد شويه من الحيط ماشي قريب لاصق. هذا هو اللي كاين باش ما يتوسخش الحيط، حيت دابا الحيط كما كتشوفوا عندي في الابيض، يعني دغيا غادي يتوسخ. وملي كيتوسخ يعني كيصعب عليك باش تنيطويه. هذا هو اللي كاين. المهم الغرفه هي هذه، ها هي السرجم اللي درت لهم. خلاص الباب هي هذه، خلاص لي سيباراسيون هما هادو. ان شاء الله راه عاد طلعت الطويرات اليوم، عاد طلعتهم حيت كانوا عندي لتحت كما راكم عارفين. كانت الاشغال عندي ديال السودور وديال بزاف ديال المسائل، يعني على الصداع وداك الشيء باش ما يتخلعوش وهذاك الشيء، هبطتهم للسفلي. دابا اليوم عاد طلعتهم ان شاء الله، ومازال غادي ندير لهم لي تريتمون داك الشيء. عاد غادي نقدر نديرهم في لي سيباراسيون، لحقاش ما يمكنش شدو ديرهم في لي سيباراسيون وما يلا خارجين من البداله، وخصهم شويه يرتاحوا واحد شويه. وابخي ندير لهم لي تريتمون ديالهم ديال الفاش القميله وتريتمونات وحدين اخرين ديال الامراض وداكشي. وان شاء الله راه هادشي هذا غادي نبارطاجيه معكم ان شاء الله كامل باذن الله، وما غنبخلو عليكم حتى شي حاجه. هما الصراحه السيباراسيون خاويين تيجيو في شي شكل، ولكن ان شاء الله ملي غادي نديرو فيهم الطيور كل واحد يشد بلاصتو ان شاء الله غادي يعطيو واحد ديكوراسيون زويون. عطيو هذيك هي الولاعه، كتسمى الولاعه تبارك الله.
والمهم كنتمنى الفيديو يكون نال الاعجاب ديالكم، كنتمنى ان شاء الله تدعيون معنا. بالنسبه لهادو خلاص الروايد درت لهم هاد الروايد كبارين 4 الروايد باللي فخان ديالهم كما كتشوفوا. ها نتوما هذا سيتا فخان يعني كتفرانيه باش ما يزيدش الباتري ديال الفاز ولا شي حاجه. درت 4 ديال الروايد كافيين 4، ولكن تبارك الله صحاحين روايد الكاليتي ديالهم مزيانه باش الا بغيت نجر الباتري ديال الفاز ولا شي حاجه وهازين الثقل تبارك الله. المهم كنتمنى الفيديو ان شاء الله يكون نال الاعجاب ديالكم، وما تنساوش تدعمونا، وما تنساوش تشاركوا معايا في القناه اللي مازال ما اشتركش، لحقاش راه شحال من وحدين راه كنعرفوا تيدخلوا يتفرجوا وما كيشتركوش. كنتمنى ان شاء الله يدخلوا يشتركوا معنا في القناه ويديروا لايك ويخليو تعليق ويعطيونا الراي ديالهم في الباتري ديال الفاج. وان شاء الله خير في قادم الفيديوهات ان شاء الله. وان شاء الله كل اي حاجه غادي نبقى نديرها ان شاء الله غادي نبارطاجيها معكم. مازال غادي نشرح لكم القضيه ديال الاضاءه حتى هي، غادي ان شاء الله ندير لكم شي فيديو عليها. بالنسبه للطريقه ديالي انا في الاضاءه كيفاش نزيد لهم الاضاءه وداك الشيء، ان شاء الله غادي نبارطاجيها معكم وبزاف ديال الحوايج ان شاء الله. المهم وصلنا لنهايه الفيديو، شكرا لكم كاملين على المتابعه ديال الفيديو حتى الاخر. تحيه لكم، كان معكم اخوكم ياسين من كناري الرويوم. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.